فالإرادة الشعبية والوطنية والعامل التاريخي والعامل يا ولي لولو هسه وقتها اوف يا الاغاني عم تروح من راسي. والعامل التاريخي والعامل الاجتماعي والثقافي. شكرا قاسم. مش كده، مش كده. سارة، ان العراق هو بلد الحضارات العظيمة والصومالية. هسه هي شو تريد تكتب عليه؟ ما جاي تعرف دراسة وامتحانات. ارد عليها اختصار كلمة واحدة واقول يعني جاي ادرس، يعني ماكو داعي. نزلت. الو الو سارة، شلونك؟ اخبارك؟ يعني جاي اسوي مثلا جاي اسوي قاعد ادرس، حاطه 50 كتاب، قاعدة بمزرعه مال كتب. مو زين انا حبيبتي ساره، عوفيني، لان هالمرة اهلي متحلفين اذا ما نجح هاي السنة راح يدمرون حياتي ومستقبلي. عوفيني، bye، اخلص دراسة ونرجع نسولف. ما كذابه، قولي والله كذابه. وشو اشتريتي؟ راويني راويني كتب. بس لك يخبل هذا البنطلون. اوه، والحذاء تحفة تحفة، حياتي تحفة صدق. ماشي حبيبتي، انا اسولف لك من ذاك يوم هم اشترينا هدوم. ارجع نسولف لانه هو عندي شغل مثل ما جاي تشوفي. bye bye، كوما كوما. يلا حبيبتي، نخابر غير وقت. اصلا يلعب النفس هدومه. نرجع لدرسنا. Essa bola vai rolar, mundo é tapete verde. Quando a bola chega lá, coração fica na rede, na rede, na rede. Olá, olá. جاي ادرس، جاي ادرس يعني ايش؟ يا رب، جاي ادرس، ليش تقول علي؟ الو الو، شو صار لي نايمة؟ يقين لا لا تقول علي، مستقبلي ضاع. اكلت هالكتلة من امي. وين وصلت؟ ايش؟ الو الو يقين، شلونك؟ اخبارك؟ زفت اخباري، مطينه ب60 طين. شقين انت؟ وين تلقى الوقت تسولفن وتضحكن وتخابرن؟ شلون بالصبح لليل بس ادرسهم، يا ريت اطلع. ايش تردين؟ اريد ادرس، يلا روح. شنو شنو شنو؟ اني مريم تحكي علي؟ ليش عيني؟ طبعا طبعا مضغوطة مني ومن بديلاتي، طبعا تغار من عندي لان انا الصبح لليل ادرس وما انجح، على احسن من عندها. وبعد ايش قالت علي؟ لا عاد اسمعي، خلي اسولف لك ايش قالت عليك، اسمعي. حبيبتي bye bye، خلي ادرس، يلا bye bye. كم لا حد يدق علي، انا باليكم، انا باليكم. نص الكتاب لازم اقرا، شو كنت اقرا؟ شو وقت؟ هاي ما بعد قلبي، جاي تدرسين؟ اي عافية بنيتي، هيك اريدك وانا جاي ادعي لك. اي ماما، والله محتاجه دعائك حتى بلكي انجح. يما اريد الله ينطيك على قد التعب اللي تتعبينه. تطير على قد تعبي؟ ليش هيجي ماما؟ ليش؟ لا تفكرين بالدعاء قبل لا تقولينه. واني جاية اتعبي، بس اتعب ويا صديقاتي، ايش قد بالك على الهدوء؟ يعني شنو؟ يعني هذا دعائك؟ يعني شنو هاي السنة سقطت عليها شنو وينك؟ بس تدرين هاي المرة إذا سقطتي شو أسوي بيك؟ اعصرش مثل الليمونة وخلي حسابك عسير. خلي عصير وجبن. سقطتي يا صلوات قرت عين امك ويا. اطيح جايك.